البزدوري مع سليمان، البزدوري تاع سليمان هذاك اللي عمل برا ارجع تعرف فيهم جماعة سليمان كنا ما تفوتش جماعة سليمان ما فيهمش شكون رجع، فيهم راه رجعوا، وفيهم اللي تابوا، وفيهم اللي رجعوا. لطفي الزين اللي عمل عملية تاع شو اسمه شكري فريد مع سليمان، وتعرفوا لطفي الزين محمد العلبي دخل السلاح في جات في جابس كاميونه نتاع سلاح منين؟ مش مع سليمان. فما اللي فيه السلاح، فما اللي فيه. كان ليش عزيزنا بلاد سي عبد الروف، نجيب لك الابحاث نتاعنا. سي عبد الروف مش علاقة في جيور كان معاهم يخرج معاهم على الناس كيف ينفذ في حياته، لكن جزء كبير زاد من محور السلفيين هما انخرطت في العملية. طبعا احنا نخبيو انخرطوا. اما بالك مشارك عزدين عبد النور مشارك، تقول لي محمد بن القاسم يلعبوا به، يقول لك ايه اللي ساق الموضوع عزدين عبد النور مشارك. ترجع عزدين عبد النور اكثر واحد مخترق، يعاون حرس، اكثر واحد مخترق ناصر الشيخ ناصر ناصر امن البوليس، اكثر واحد مخترق. اكثر واحد اخترق انصار الشريعة، اكثر واحد اخترق انصار الشريعة، واكثر واحد اخترق انصار الشريعة هو بوعياض في حد ذاته، لانه بوعياض هو صناعة المخابرات الامريكية. بوعياض في وقت من الاوقات تتهرب هو والظواهري، حبوا تحطوه الامريكان زعيم تنظيم القاعدة. لو فما لعبه كبيرة عالمية الشيء اللي نواصل جلستنا.